يذني بالنجاح. اليوم عرب وغدا افريقيا، 72 ساعة ويفتتح المشهد والحفل الافريقي حصريا على بين سبورتس. المغاربة بقوة حضروا عربيا بالفريق الثاني ويعولون على اولاهم من اجل كأس مرتقبة منتظرة من 50 سنة. خذ الصورة، خذ السيلفي، خذ اللقطة، خذ اللفة، خذ الدورة، خذ الزيارة، خذ الجولة، خذ الحكاية واكتب العناوين. المغرب بطل العرب، المغرب بطل العرب، المغرب بطل العرب. مبروك للوصول، ألف مبروك للمغرب، ألف مبروك للأردن. مباراة اليوم أراد لها القدر بطل، ولكن الاثنين أبطال، الاثنين أبطال. ارفع الكاس الغالية، كاس العرب في يد يساره وفي يد النجوم وفي يد كل الأسماء. بن شرقي على القميص وبن شرقي في المنصة، وحمد الله هو من صنع وواصل في كتابة التاريخ. محمد سعدون الكواري. هكذا هي أجواء البوديوم المغربي، وهكذا هو التتويج العربي. اليوم 25 وغدا 29، موعد آخر يحيينا ويحييكم ربي بألف خير. كل عام وأنتم بخير، كل عام والعرب بخير، كل عام احنا العرب. وانت بخير عصام، والكل بخير وكل متابعي بي ان سبورتس بكل خير. مبروك مرة أخرى لمنتخب المغرب هذا الإنجاز التاريخي للفوز بكأس العرب المرة الثانية في تاريخ المغرب، المرة الأولى بشكلها وقلتها الجديدة تحت مظلة الفيفا في نسختها الثانية بعد 4 سنوات، نسخة 2021 التي توج بلقبها منتخب الجزائر. هو منتخب المغرب يتوج بطلا لهذه البطولة بعد نهائي ملحمي ممتع مثير شاهدناه بين ضغوطات كبيرة كانت على السكتيوي الذي كان متأخرا هو ومنتخب المغرب بهدفين لهدف واحد، إلى فرحة وابتسامة كبيرة لهذا المدرب الذي تلقى إشادة كبيرة من الجميع ومن لاعبيه على ما قدمه من قيادة مثالية لهذا المنتخب، خاصة في المباراة النهائية مع تقلب هذه المباراة وظروفها وتقلباتها وصولا إلى فوز منتخب المغرب بلقب هذه البطولة. تحية كبيرة من الجميع لمنتخب الأردن على ما قدموا في هذه البطولة. دعونا ننتقل إلى أرضية الملعب لنواكب هذه الاحتفالات وهذه الفرحة وهذا الإنجاز الكبير لمنتخب المغرب. إلى أرضية الملعب مع عبد العزيز مرة أخرى ومع الكابتن محمد أبو تريك. عبد العزيز. شكرا لك محمد، واهلا بكم مره اخرى. كما ارحب واجدد الترحيب بنجم الكره المصريه كابتن محمد ابو تريكه. اهلا بك كابتن عبد العزيز. شاهدنا نهائي مميز دراماتيكي ان صح التعبير. الاردن تعود في اللقاء ثم تعود مره اخرى المغرب، ثم مباراه تليق بحجم هذا النهائي كابتن محمد. وكأن ملعب اللوسيل موعود بالدراما. شفنا نهائي كاس عالم من 3 سنين، النهارده شفنا نهائي كاس العرب. مبروك للمغرب النهارده لك للمنتخب الاردني. مباراه كبيره، استمتعت على المستوى الشخصي، استمتعت بيها. وكان فضل ليها يا عبد العزيز ان المباراه تبقى مفتوحه وهجوميه. جول اسامه طنان اللي في البدايه اجمل اهداف المباراه، جول حلو قوي فتح اللعب. وبعد كده بقى شفنا التغييرات، شفنا الاردن يرجع وبدايه الشوط الثاني وبعد كده يجيب 2-1 2-2 حمد الله والخبره 3-2. فمباراه تليق بنهائي كاس العرب. مبروك للعرب، كاس عالم عربي مصغر، كرة حلوة، عندنا كل الامكانيات، عندنا مدربين على اعلى مستوى، عندنا لعيبه على اعلى مستوى. شفنا كرة حلوة، شفنا تكتيك، شفنا رومونتادات، شفنا العامل الذهني، شفنا كل حاجه في كرة القدم، شفنا اهداف، شفنا 5 اهداف. فمبروك للعرب على هذا المستوى، مبروك لقطر على هذا التنظيم، مبروك لكل الجماهير اللي موجوده. اللي شفنا مباراه كبيره، كل ملعب لوسيل موعود بالدراما، موعود بالنهايات الحلوه. فاي حد عايز نهائي حلو يجيبوا اللوسيل. صراحه عمليه اتخاذ القرار لطنان في التسديد في هذا التوقيت، في حساسيه المباراه، مباراه نهائيه في التوقيت، حتى الان المباراه متعادل تعادل سلبي دون اهداف، يعني تشعر بان هناك ايضا عامل
ذهني مميز لهذا اللاعب بالذات من بيت لاعبي منتخب المغرب. اول 5 دقائق هو محضر نفسه، هو شاف يزيد ابو ليلى متقدم راح حاططها على طول حلوه قوي بدقه كويسه وبدقه كبيره. هي ده اللي فتح المباراه، هو ده السيناريو المختلف اللي ما كانش حد متوقعه، ودي لحظه ابداعيه يا عبد العزيز. انا قلت لك يا هناد النهائيات بتاع لحظات فرديه، لحظات ابداعيه هي اللي بتفتح المباراه. فشفنا عشان كده شفنا 5 اهداف في نهائي كبير، في نهائي فيه لحظات ابداعيه، في مهارات فرديه، في تعامل تغييرات، في تكتيك. فكل الامور كانت ايجابيه النهارده. شفنا كل حاجه في نهائي كبير ويليق بالفرقتين والمنتخبين اللي قدموا مستويات كبيره ولحظات كبيره. ودايما النهائيات هي تفاصيل التفاصيل، والحلول الفرديه هي دايما اللي بتعمل الفرق. دعنا نتحدث عن الاهداف، سيناريو الاهداف. هل تتذكر الاهداف كابتن محمد؟ الاول في البدايه ايوه اسامه الاول، بعد كده في بدايه الشوط الثاني رجع منتخب الاردن بعمليه التعادل علي علوان، وبعد كده ضربه الجزاء لعلي علوان بتقدم 2-1. مهاره كبيره كان في عمليه الهدف الاول، تمركزه كان تمركز جيد. الشوط الثاني انا عاوز اسال الكابتن جمال بس لما دخل بين الشوطين قال ايه؟ لان الشوط الاول حاجه والشوط الثاني حاجه ثانيه. كأن اللعيبه اتحررت، كأن اللعيبه شال من عليها الضغوط واجرى تغييرين. ايوه عمل تغييرين ما بين